الف ولد مدينة بن سليمان، وكنشكر خويا والصديق ديالي وصاحبي وشمسي كمال اللي خلاني نحيا السهرة الجميلة في مدينتي الجميله. وانا فرحان، قسما بالله لا فرحان جيت لبلادي. وكنشكر هاد الصحافة كاملين، كنشكركم واحد بواحد، ما نساوش واحد بواحد، راكم عزاز وغاليين. خلي خويا كمال شمسي الله يسهل عليك، والجمهور الحبيب ديالنا اللي جاب هاد بزاف، هادشي بزاف، قسما بالله بزاف. هاد الجمهور اللي جا اليوم بزاف، الله يسهل عليهم، وكنشكرهم كاملين وكنقول لكم راكم عزاز وغاليين. عبد الخويا، اش كتقول على الضجة دابا اللي كاينه ما بين الفنانه؟ شي كلمه. لا خويا حمزه. لا، شي كلمه، اش الله بغيت تقول شوف، اليوم؟ الله يسهل على كل واحد، هادشي اللي نقول، الله يسهل على كل واحد، وكل واحد راه عنده البركة ديالو. عندك الله الجديد يسهل. اخويا عبدو؟ خويا، قريب جديد ان شاء الله، غيتلاح هاد السيمانه، غيتلاح جديد ديالي. اشنو تقول الجمهور السليماني؟ راكم راه سليمان، شوف، بن سليمان راه بلادي ومدينتي، وهادو راه عزاز. قسما انا فرحان باللي اليوم جيت لمدينتي. وشوف، كنشكر خويا كمال شمسي على هاد الاستضافة بزاف والله العظيم. مهرجان مصيبة زوين بين الجمهور وبين الصحافة وبين الناس، هاد المخزن وتا بزاف هادشي، والله العظيم لا بزاف داروا عندنا بحالاش، تبارك الله عليهم، الله يسهل عليهم. خويا عبدو، كنشوفوا بعض الفنانة كيغنوا شي اغاني ديال ولاد مدينة بن سليمان. واش غادي نقول لك؟ والله اخويا عفيني، اخويا حبيب عفيني، والله العظيم. الله يحفظكم، الله يحفظكم، شكرا، سمح.